السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم بهذه الوصفة هذه اللي هي تاع البغرير الفاشل. نعم، البغرير الفاشل اللي ما كيصدقش ليها البغرير. الله يسامح بعض الاخوات اللي تقول لك ما صدقش ليه البغرير ولحته، حرام ترمي النعمة. تعالي نقول لك شنو غادا ديري بالبغرير مني ما يطلعش عندك مخرج. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا واحد الخلاط كهربائي، غادا نضيف فيه 3 الكيسان تاع الماء دافي، ماشي بارد ماشي سخون بزاف. 3 الكيسان اللي كيف ما كتشوفوا الكيسان د العنبه، الكأس العالمي المغربي المعروف. وغادا نضيف 2 كيسان تاع الفينو فقط، لا فورس لا سميد لا حتى شي حاجه، فقط 2 كيسان ديال دقيق الفينو. هذا هو الفينو اللي عندي انا، تيجي شويه ناعم. هنا عندنا في تركيا صراحه غزال تندير به بزاف د الاشياء، حتى الشباكيه والسلوره درتها هاد العام بهاد الدقيق تاع الفينو. درت ملعقه تاع الخميره وملعقه تاع السكر وقليل من الملح. غادا نضيف كلشي في الخلاط ونخليه يتخلط مزيان، ومن بعد فاش غادي يتخلط غنضيف واحد الكيس تاع البيكين باودر او خميره الحلويات، ونرجع يتخلط عاوتاني واحد شويه كيف ما غادي نشوفوا. ومباشره ما غادا نخليه لا يخمر لا حتى شي حاجه. غادا نجيب المقله ديالي غادا نحطها على النار وغادا نبدا نخدم هاد البغرير ديالي. انا عندي هاد الطنجره هذه ديال الجرانيت نافعاني صراحه في كل شيء، في الشوي في البغرير في كل شيء تنديروا فيها. غزاله بحال الطيفه. الجرانيت راه تيجي زوين في الطياب ديال البغرير. وبديت كنعمل دوك البغيريرات ديالي يكونوا صغار، البنات صغار يعني بحجم الكف تاع الايد. هذه هي الوصفه اللي غادي نقول لكم عليها اليوم. عندي هنا الحشوه، هنا عندي تشكيله ديال الكركاع وزدت عليها البندق، هادشي كله محمص. غادي نهروشهم غير بالسكين، يكونوا نقطعهم واحد التقطاع اللي يكون ماشي ناعم بزاف وماشي غليظ. هذا البغرير اللي ما صدقش هو شفتوه، البغرير الفاشل العينين ديالو كيفاش دايرين. وهنايا هاد الوصفه هذه راها ميكس ما بين البغرير المغربي والقطايف الشرقيه. القطايف اللي هي واحد الوصفه اللي صراحه ضروري تكون في اي مائده شرقيه. كيف ما شفتوا داك البندق والجوز اللي انا هروشته، ضفته في واحد الزلافه وضفت عليه القرفه وضفت عليه الحليب المكثف كيف ما كتشوفوا اللي هو نيستلي، وغادي نخلطوه باش غنعمر هاد البغيريرات هادو او القطايف. عجينه القطايف هي اصلا كتكون هكا، ما كتكونش مخرجه بحال البغرير ديالنا، كتكون طامسه وما فيهاش العينين بزاف. وهذا هو السر ديالها باش كتلصق منين كنعمرها. شفتوها هذه بغريره فاشله، يعني الا طلعت عندك البغريره هكا غير فرحي. شفتي كيفاش غادا نلصقها؟ غادا تلصق بسهوله، يعني ماشي بحال البغرير ديالنا. البغرير انا جربتها شحال من مره بالبغرير ديالنا، البغرير الناجح 100% ما كيلصقش معايا بحال كيف ما كيلصق القطايف. وغادي نوريكم نعطيكم واحد السر. مثلا الا نتوما بغيتوا ديروا البغرير وفشل لكم ما بغيتوش تعمروه بحالي انا مثلا هكا، بغيتوا البغرير الاصلي على حقه وطريقه، نفس العجينه هذه انايا حين تعمرت دابا بحال هذه انا بغريره ناجحه. اشنو درت فاش كملت ديك الكميه اللي غادا نعمرها ديال القطايف؟ جبت ديك الخليط ديالي ديال العجين ديال البغيره، زدت عليها 4 كاس ديال الماء فقط ورجعتها تخلط في الخلاط، وطلع عندي بغرير على حقه وطريقه كيف ما غادي نشوفوا. دائما الا كانت عندكم العجينه ما بغاتش تخرج بحال هكا، زيدوا عليها غير الماء، 4 كاس ديال الماء بالكثير دافي، ورجعوها تخلط. في نفس الوقت رجعوا بداو كطيبوها راه غادا تخرج عندكم. الخليط اللي عندي انايا لقيت هنايا عندي زبده البندق، او اللي عندكم زبده الكاوكاو حتى هي تقدروا تضيفوها في هذه الحشوه هذه. بالنسبه للحشوه تقدروا تضيفوا اي حاجه، مثلا كاين اللي كيحشيها بالقشده، كاين اللي كيحشيها بالجبنه، كاين اللي كيحشيها سميتو باللوز او بالعقده اللوز. عمروها باللي بغيتوا. هاد القطايف عمروهم باللي بغيتوا صراحه. راه واحد الحشوه ولا واحد الوصفه غادا تعجبكم بزاف بزاف، خصوصا ملي ديروا البغرير وما يصدقش ليكم، غادي تنبسطوا عليها. غنبدا بهذيك البغريرات شفتوهم اللي هما القطايف، بغريرات الفاشلين حنا غنسميوهم بغريرات فاشله. نجيب ملعقه صغيره ديال الحشوه ونحطها في هذه البغيريره وغادا نسد الجوانب بحال هذا الشكل هكا. وهذوك اللي هما ناجحين اللي هما بغريرات بعقلهم، هذوك غادا نخليهم باش غادا ندهنهم في السحور بالزبده والعسل. كما كتشوفوا هذه راه نفس العجينه ونفس، غير هذيك ما طلعتش مخرجه.
بعض المرات سبحان الله العظيم راه تكوني دايره نفس المقادير وكل شيء وهكاك كيقول ليه كانتو ما تثقبش، ما كيبغيش يتثقب. فكيف ما كتشوفوا الصحن عندي انا كنت كنطيب في البغير وفي نفس الوقت كنعمر، كملت الحشوه ديالي ديال هذوك القطايف، وبقاو غير هاد البغيريرات اللي غادي نخليهم ندهنهم بالزبده والعسل. عندكم جوج خيارات هنا، يا اما انكم غادي تقليوهم في الزيت يكون قليل، مقله فيها الزيت قليل، وغادي نتحمروا فيها هذوك القطايف وطفيوهم بالعسل، اولا كيف ما غديروا بحالي، او غديروا كيف ما درت انا. جبت صينيه دهنتها بالزبده، لانه ما كانش عندي ورق الزبده. يفضل انكم ديروا الصينيه فيها ورق الزبده وتستفوا فيها هاد البغيريرات او هاد القطايف، لاني صراحه لحد الان ما عارفاش شنو نسميهم، واش بغيرير ولا قطايف. تستفوهم بهذا الشكل هكا، وغادي ندهنوهم الوجه ديالهم بالزبده، وغادي ندخلوهم في الفران يتحمروا من الفوق ومن التحت. كيف ما قلت لكم غادي نطرشوهم بالعسل، تحطوا عليهم المكسرات اللي متوفره عندكم. هادو القطايف ديالنا فاش طلعتهم من الفران غادي نحطهم في صحن التقديم. احنا ما يمكنش القطايف عندنا يوميا، بناتي عزيز عليهم من القطايف. استفتهم في الصحن، وكيف ما قلت لكم ضفت عليهم العسل، ونحط عليهم المكسرات. عاده في الاردن او في الشرق الاوسط كيقليوهم في الزيت ومن بعد كيطفيوهم في القطر، وهذه الطريقه صراحه ماشي صحيه. الطريقه اللي كنعمل انايا صراحه تلقاها شويه صحيه اكثر، يعني انكم تحطوا عليهم العسل وتشويوهم بدل ما تقليوهم. هنايا حطيت عليهم داك شويه القرقاع اللي كان باقي عندي، وهذا هو الشكل ديالهم من الداخل. نتمنى تجربوها وتعجبكم وما تبقاوش تخافوا من البغرير لما صدقش ليكم. الى اللقاء.